C'est bon? السلام عليكم، مرحبا بكم شي ساندريون دي زيد. على بالي بلي مازال ما طلعوش اليوم، ماشي انا نصوروا فيهم، على باليش راكم تكتبوا. الوغ مرحبا بكم شي ساندريون دي زيد. كيما تفاهمنا طولنا عليكم، ان شاء الله تكونوا عيطتوا غايه وتعيطوا بخير. جبنا لكم بروموسيون جديده، جبنا لكم دي زارتيكل جدد، جبنا لكم بروموسيون تاع صيف شابه بزاف. غادي نبداو لكم لي زارتيكل ونقراو لكم طلعوا ولا مازال 4 صح ماشي. L'essentiel, عندنا لي روب تاع 800 دينار 80000 وعندنا لي روب تاع 1500 دينار. نبداو بلي روب تاع 1500 دينار. فوالا عندنا لي موديل فيها لي طاي وفيها لي كولور. هذه حبه 1500، دوزيام 2500، دو بياس 2500. فوالا هاد لي موديل فيهم لي طاي، وكاين دوطخ موديل، كاين هذا وكاين هذا. هذا إلاستيك تاني بلي طاي، فيه 3 كولور ولا 4 كولور. فوالا فيه لو دو، فيه نو هذا لافون، هذا لاريير. لا تروزيام كولور هادي. شوف فوالا هذا فيه لي طاي، فيه حتى الاكس ال 2 اكس ال، وفيه لي كولور. صح خلينا نهدو منا بعد نردوهم. كاين هاد لا غوب كيما اللي في الماركه، نوريهم في الماركه. فوالا فوالا هاد لا غوب تاني 150000 ب 250000. اي ارتيكل من هادو تاع 150000 تدي غوب هادي مع هادي، شوميز مع بونطالون، كلشي 250000. دو ارتيكل 250000. فيها 4 كولور وفيها روز، لا فيها بليزيور كولور، فيها 5 كولور. فيها هاكا روز، فيها هادي فونسي موف، وفيها هادي جايه انتر لو فيغ اي لو غري. هادو 150000، زوج ب 250000، 250000. كاين ميم لي شوميز، لي بونطالون تاني جبنا دي موديل جدد، ولي كومبي جبنا طوال وقصار. لي كومبي خفاف تاع الصيف كاين هكا، فيها دو كولور تاني، دوزيام كولور وقلاها في الماركه. فوالا فيها دو كولور وفيها قصار، فيها هكا جيب شارت تاني، فيها لي دو كولور اللي كاينه في الطويله. نوريها لكم في الماركه. صباح الخير، الله تشوفي معايا. فوالا ها ودي كاينه الطويله، كاينه قصيره، فيهم هاد دو كولور، فيهم لي طاي تاني حتى ل 2 اكس ال. فوالا ولي بونطالون طاي او تاني كاين كيما لي بونطالون اللي جبناهم الوالا. فوالا 150 دو زارتيكل 250. كوثر كيكون ميساج على ورانا ولا خبريني باش نقول لهم. نعاودو لكم حنا رانا في الصديقيه في وهران، اكزاكتومون افيني داركول، من الفروج تاع التربيعه طالعين رومبا تاع لي زاشاليم، في هذيك لا رويال افيني داركول على لا غوش اون فاس لا ميزون. مرحبا بكم. وعندنا لا ليفريزون لكاع لي ولايه بريسك اللي فيهم كازيتو. لي ولايه اللي ما فيهمش كازيتو يبغوا نرسلوا لهم باليدين نرسلوا لهم. كاين هاد لي شوميز جايين عراض فيهم هنايا. Tu fermes à quelle heure? حنا نحلو من 9:30 9h30 نبلعو على 8:30 9. نوري لي روب سواري. واه دوك نوري لك اللي عيطتي لي الساعه، دوك نوري لك. كاين هاد لي شوميز شابين بزاف، خفاف فولار، يجو ميم بحال ميم يجو باريو. فوالا فيها 3 كولور تاني هادي.
يبانوا لي زارتيكل ولا راني باغا ما راني بان. فوالا فيها المارون الموف والنوار. هادو كاع لي زارتيكل تاع 150000 لي روب. ايه بلا ما ننسو لي روب طوال، صوري لهم هنايا لي روب هادو طوال تاع وحده قالت لك وريلي لي غوب تاع الخرجه. صح. هذا الموديل هذا تاع 150000 دو زارتيكل ب 250000. هذا كان كمل عندنا في المغازان وجبنا منه وجبنا ميم الميدي، جبنا الطويل وجبنا الميدي فيه 3 كولور. وريلي غوب دو سواري. لي روب دو سواري دوك نوريلك. طيب تشوفي نكمل غير لي زارتيكل تاع 150000، نوريلك لي روب دو سواري ونزيد نوريكم تاع 80000 تاع 80. هذا فيه 3 كولور، فيه الكري البلو وفيه لي طاي ثاني. الطويله ستاندار هادو فيهم لي طاي. وكاين ميم الموديل اللي راني لابساته لا فان فيديو نحضروا. Pour le sandal que je demande pointure 37. هادو فوالا هادو تاع 1800 فيهم 7. وي نصوري لهم لي باسكيت تاع 120000. هادو 180000. لي ميل تحت دايرين 120000. هاد شنو نوريهم، هادو دايرين 120000 وهادو هنايا لي باسكيت 120000 ثاني. لي ميل هنا الفوقا هادو مع لي صوندال هادو 320000. لي ميل منا كاع 290000 290. وكاين هاد لي بالغين جبناهم كونفورطابل هادو اورتوبيديك دايرين 3200 ثاني فيهم لي بوينتور. خاصني كيما اللي راكي لابستها وشحال انا من سعيده. هادي اللي راني لابستها غادي نخلي لكم نتوما لو شوا باسكو هاد الموديل عندنا فيه دو موديل. هادي دايره 250000 باسكو فيها دو شوا، كاين بريمير شوا وكاين دوزيام شوا. هادي اللي راني لابستها دايره 250000. نخلي عندكم لو شوا، كاين تاع 180 وكاين تاع 250. نتوما تقولوا لي شنجيب. كيف لو ميم موديل وميم تيسو. لا تيسو يتبدل، في تاع 250000 في تاع 1800. غادي نسيو نجيب لكم لا سيمين بروشين لي دو موديل وانتوما خيروا. لي كات حجاب. لي كات حجاب مازال نوري لهم لي روب دو سواري. لي روب دو سواري تاع 250000 رانا رديناهم 190. قمنا هذا الموديل قلنا فيه غير لي طاي كبار. لي فوتو راهم في لاباج. كاين هكا وكاين هكا. اب وكاين هكا. هذا الموديل ثاني في اللبسه يجي شباب، جاي طويل، فيه هذا الموفمون فوالا. وكاين القصار تاع 100000 فوالا. هذه فيها النوار وفيها البلو تاع لا بروموسيون تاع 100000. باقي لنا كلكو موديل تاع لا بروموسيون تاع 100000 ماشي بزاف بصح باقي لنا كلكو موديل. وريلي بلازر. لي بلازر لا مازلنا جبنا لي بلازر ولي كارديغون. هادو دي كوستيم. هادو لي كوستيم هنايا راه فيهم 3 كولور. مازال ما حطينا. غدوه نحط لكم لي روب ان شاء الله، لي شابو، لي روب مونشلون، لي موديل تاع الحجاب غدوه ان شاء الله هذاك رفديك نحطهم. باش يبان غاية الكولور هذيك. واش بغيك ديجا رانا دايرينهم في اللايف اللي قبل. تبعتي التلمسان. نرسلو التلمسان مع الكازيتور. وي 400 دينار 500 دينار. عاودي لهم لادريس. كازيتور دي فوا يبدلوا لي بري تاعهم. لادريس. حنا رانا في التربيعه قنبيطه وهرن افيني داركول من الفيروج تاع التربيعه. نشوفو طالعين رونبو تاع لي زاشالير على لاغوش اون فاس لا ميزون ساندريون ديزير. داروك لي بونطالون هادو تاع 150000 فيهم الافلور وفيهم هكا الاغيور 150 دو بياس ب 250000. مازال راني جايتكم لي بيكيني ولي تيشيرت، مازال بليزيور ارتيكل. جبات 3 كار. جبات هادو عندنا هكا تاع 100000. راه باقي لنا الغوز الجون والغوج تاع 100000 جايين ستاندار يلبسوا حتى ل 2 اكس ال. وكاين هادو اللي حطيناهم لكم 3 كار. هادو تاع 250000 رديناهم 190.
هادو تاع 190. كاين اللي شافوا في لا فوتو تاع العيد غاتولي 2 مينيت نكمل لايف ونجي عندك. ليسونسيال قلت لكم كاين اللي شافوا هذا الموديل محلول، كاين اللي داوه وحلوه لنا داروه مع لي بونطالون، سي بور سا حسبوا موديل جبناه وحنا لا. هذا البدعيه جبه موديفا. لي بيكيني 800 دينار فوالا. روحي صوري لي غير لي كولور اللي راهم باقيين فيه 80000. صوري لي كولور اللي بقاو فيه. ونجو نوروهم منا. فوالا عندنا هاد لي زارتيكل تاع 800 دينار تاع 80000. كاين شاك ارتيكل فيه لا طاي تاعه. هادو بروموسيون 800 دينار فوالا. فيه لي شوميز فوالا وفيهم لي تيشيرت. جيسبر راهم يبانو. كاين دي تيشيرت هكا خفاف وكاين دي شوميز. كاين هاد الموديل تاني لي روب حجاب. لي روب حجاب غدوه ان شاء الله نحطو لكم لايف في لي زارتيكل كاع تاع الحجاب. اليوم حطينا لكم غير تاع البحر غير تاع الصيف. بدعية بلي طاي ماشي ستاندار. هادو ستاندار تاع 100000 ستاندار. واللي راهي تسقسي على سعيده واه كاين ليفريزون غراتويتمون لسعيده شاك ديمونش فوالا. كاين دي زارتيكل هادو كاع تاع 80000 دي شوميز ايطوال فوالا. دي لي مايو بور لو مومون كاين غير لي بيكيني. لي مايو مازال شويه كيصوروك غايه يعاونوك ميم في الهضره يعاونوك. كاين لي بيل تاني هكا سبور وكاين هادو هاد لي جايين تاع بحر تاني اوليو باش ديري بيكيني. كاين لي شورت تاعهم ولي جوب فيهم بليزيور كولور. هادو 60000 لارتيكل. كي تدي دو زارتيكل هكا مع الجوب ولا الشورت نحسبوها لك 1000 دينار. سراوي العراض 150 فيهم طاي كبيره. وي كاين هما ستاندار بصح عراض لي بونطالون. لاحظ طويت عليها فوالا. هما عراض يلبسوا ليفريزون تي بازا وبيجايه. وي كاين ليفريزون تي بازا 600 دينار وبيجايه 800 دينار حسب لي 60000 وبيجايه 80000. بيكيني 60000 بيكيني شعال. سوالا بيكيني شعال. البيكيني 80000 وهادو 60000. عندهم لي جوب. عندنا لي جوب قصار تدي دو زارتيكل ب 1000 دينار فوالا. فيهم لي جوب ولا شورت. سي او سيل فو بلي وين المحل؟ فوالا لي جوب. لادريس وهران غومبيطا افيني داركول فوق الفيروج تاع تربيعه اون فاس لا ميزون نايك. رانا نخلي لكم لادريس في لا فيديو. لي شورت تاع الجين هادو تاني 60000 بصح هاد لي زارتيكل تاع 80000 فيهم كونتيتي حبه حبه. هادو 60000 دو بياس ب 100000 لهادو مع لي او تاعهم. سينو كاين لي جيب طوال هكا تاع 80000 فوالا. وكاين لي بونطالون دوك نوريكم لي بونطالون تاع 80000. كاين لي جيب هكا تاع 80000. ليفريزون ا دوميسيل. لا ليفريزون وين هادي في لي زوتر ولايه ماشي ا دوميسيل. في لي بيرو تاع ا دوميسيل في لي بيرو تاع كازيتور. شاك ولايه فيها بيرو تاع كازيتور نرسلو لكم عندهم تما تخلصوهم ميم لو بايمون ما امان. هما لي بونطالون تاع 80000 فيهم لا طاي كبيره كاع 42
شورت جين شعل لا طاي 38 خاطر جايه صديقتي توصيل لعين الدفلة. والله شوفي عند فلا الا فيها كازيتور نرسل لك، ما فيهاش نرسل لك مع ياليدين. شو لا ياليدين سا كوت بارابور للكازيتور. هادو كاع تاع livraison اورو وي disponible 200 دينار 20000 غليزان فيل. كاين غليزان. وي هاد بونطالون كاع 500 دينار ديليكات عندك ديليكات. غدوه ان شاء الله نحطوهم مع لي شابو مع لي ساك تاع بحر. كاين طاي كبيره في لي بونطالون، كاين هكا 46 peut-être هادي ولا لغواط. شوفي لا ليفريزون الا ما كانش كازيتور نرسلكم مع ياليدين. شو ولا كيما قلت لكم ياليدين شويه بارابور لي بري زايدين على كازيتور. ياليدين يدير لك لا ليفريزون ا دوميسيل. معسكر شحال توصيل 30000. معسكر جو بريفير نرسلهم بالطاكسيات باسكو غير هنا ويوصلوا لهم في لو جور ميم. ها هو العرض ان توكا. شخصنا تاني شا ما وليناش لي ساك سي بون. اي لا روب هادي اللي راني عليها، لا روب هادي غادي نجيب لكم لا سيمين بروشين. لي بول تاع 90000 هادو اللي جايين طوا شويه 90000 تاع بحال هادو تاني فيهم هاد الصفراء فيهم 3 كولور البلو والبلون. فوالا هاد لي بونطالون ماشي كيما الاخرين، هادو جايين طاي اوت. هاد الافلور فيها دو كولور، فيها هادي وهادي. البنطالون افلور فيه كاع لي طاي. هذاك ستاندار وهذا فيه لي طاي. صحيح صحيح. ها ولا ستاندر. جيج الشعال 80000 مع الكازيتور. حجاب وحجابات شابين. وشحال التوصيل عند دفلة؟ عند دفلة كيما قلت لك لا فيها كازيتور نرسلك مع الكازيتور. الا ما كانش نشوف لك مع ياليدين شحال يديروا لا ليفريزون كونتاكتيني. كاين نيميرو تاعي في لا باج. طاولنا كلكو زارتيكل من هذوك تاع 100000 من لا بروموسيون تاع 100000 ان شاء الله لي طاي كيما هاك. فوالا هذه جايه تيسو تاعها كلاسيك لا روب. وكاين هذوك تاع ليليكات غدوه ان شاء الله غادي نحطوهم. هذه تاع 80000 خليها مع تاع 80000. فوالا هادو تاع 100000 باقي كالكو جون. هادو سون دي فوس طاي باسكو سون المون ولي زالمون راكم شايفين جايين شويه دونك الاس سا سبيت لبس حتى ال. فوالا مازال باقي لنا كيلكو موديل. امي تقصوا على لا غوب اللي راكي لابستها. لا روب اللي راني لابستها 250000 بصح فيها دو شوا، فيها هادي وفيها تاع 180000 غادي نحطوهم لكم لا سيمين بروشين ان شاء الله. فيها هكا وفيها الكومبي لو ميم بري 250000 وكاين تاع 180. غادي نحطو لكم لي دو شوا وانتوما خير. ما كاينش ديفيرونس ابار في التيشو تاع 250000 جاي شباب بارد كيما راكم تشوفوا فيه. لي في مرحبا بكم. عيطوا لي راني قارعه لكم في النيميرو راه عندكم. رانا حنا لو ماغازان تاعنا راه في وهران افيني داركول تربيعه من الفيروج تاع تربيعه طالعين رومبو تاع لي زاشالير في هذيك لا ريال. غادي تلقاو منا وين يبيعوا لي زارتيكل سبور حداهم لا ميزون نايك راهي مبلعه. اون فاس ليها لاري تاع الطرا لاري تاع البوس البي و 51. حنا تحت شويه ماغازان سوندريون دي زيت. مرحبا بكم. غدوه نزيد نحط لكم لي شابو لي ساك لي روب حجاب. نزيد نحط لكم كيلكو ارتيكل ومرحبا بكم.